J'espère قصدك. اسمع فرحات، انني نقول لك لو كان يزيد التلفزيون يحبس اليوم في الليل، على بالك واش ندير لك؟ والله وراس عمري غير رجعك سينما في الحومه، ولا مانيش انا. استنى هكا، خليت المصلى. Je vais tout changer dans ce quartier. واش حندير لك انا حنونه؟ روحي شوفي حل عمرك، انا جاي تشتكي لي شعرك مفريزي. واش حندير؟ شوف الطبيب، شوف الطبيب. يا خليه. جهاز يترقب السيارات وسرعتها، كلمة تبدأ بالراء فيها خمس حروف. نادية، انتي إما تكون صغيرك. رادار. عكس متزوج. سليمة. شدي لسانك. لا لا، ما كاين والو حنانة. واش كي تاكلي سليمة؟ ما علمتكش ماماك تقولي طاطا؟ في علمتني. ايوا قولي طاطا. راني ناكل ال pistache. ايه حقا، ما تعرفيش واش معناتها pistache؟ Parce que ماماكم tellement تحب بزاف الثقافه، حتى ورات لكم ال pistache غير في الكتابات. ما تقوليش يا طاطا، تعيشي. احلمي بنتي، احلمي ماما بيبي بنتي بوش بوش. عشب كثيف ينبت في الصحراء. شعرك وشعرك قبل ما ديري له سيشوار. دوك ما تحشميش على عرضك، ايا طيري عليا، طيري. طاطا راني جاية. لا لا. ما خلات حتى واحد، هذيك هي يماها. جايين عندي. طاطا عطيني pistache. لا ما نقعدلكش على الجارة الجديدة. اللي تسكن في البرطمان تاع عمي دحمان. أيوة هذيك هي. هاكي، يد وحده، يد وحده اهي. شعر أصفر، تلبس الماركة، تشبه لهادوك البنات اللي يبانو في la publicité. وين شفتيها؟ ايه، نهار كامل وهي طوفة في البالكون من الصباح. هذا وين تقولي لنا؟ اسمعي، جاب لي ربي ما راح نقرعجو، ما راح ناكلو ال pistache حنا. شتي عوا هادي رباتها ريما اختي، كراشي ريما كراشي. قالك blonde، انا شفتها بعينيا، شعرها مصبوغ 100 كيلومتر تشوفيه. وزيدي لا لا، كي تخرج البالكون نجي نشفى عمرها بالذهوبات، يا اخي تمسخير. وزيدي انا ما فهمتش واش عجبهم فيها. كيفاش على 100 كيلومتر تقدري تشوفيها يا عجبه؟ انا فوق الكرسي نسي نقرعج واش كاين عند عمي دحمان، ما شوف والو. ايه، انا شفتها وخالتي ضويه تاني شافتها، وقالت لي باللي الغاتكو تاعها فيه كيلو. Bon، اولا على كل حال كاع عندنا ذهب. خالتي ضويه على 2 متر ما تشوفش، على 100 كيلومتر حبيتيها تشوف. قالت لي خالتي ضويه هي تخرج 7 6 تاع الصباح، بصح انا شفتها 4 تاع الصباح. 4 تاع الصباح تخرجي في النصاف الليالي هكا تقرعجي على الناس، mais هبلتي انت. Bon، على بالي بلي مع راجلك شويه، mais شويه قدر quand même. Justement لازم تفهم باللي ماهيش وحدها في ال bâtiment، كاين نسا شابات كيما هي ولا خير وبزاف، ولا راهي مخلوعه على الصبيغه اللي دارتها. انا تاني صبغ شعري صفر، ولا نقول لك زرق. وشنو ما بان والو؟ Non والو، من 5 وانا هنا. شوفي، انا زرتيت le ministère وطيبت بكري العشاء غير باش ما راطيهاش. Eh ben انا بعت راجلي تعشى عند يماه غير باش نقعد tranquille، واش نعيط عليا شويه، ومن بعد كي قلت له بلي يماك طيبت بالحمى راح يجري، تعرفيه. هذاك هو الذهب اللي كي دايراتو، اللي عندنا الذهب. ايه، c'est de l'or blanc. على بالكم واش شفتها لابسه؟ قفطان، هذيك القفطان rose rose، وزيد لابسه un talon. شوفي ال talon تاعها 30 سنتيمتر. يا لطيف، كاش جديد؟ كما كي تشوفي خالتي الضويه، ما كان والو من عندك. انا من عندي يا بنيتي غير الخير. انا راني نطيب في شويه بكبوكه حاره على كيف كيفك. شوفي، اذا كنت تحبوا نبعث لكم شويه بعد نبعث لكم. تعيشي يا خالتي ضويه. إيه. حطيتنا راجلي يحبوت عليها، نخليها له الغدوه. البنات كاش ما كاين قرعجوا لي يا اخي. خالتي الضويه، انا ما كلات بعتيلي. تحبيهاش؟ طيبت Ah bon. Du canard à l'orange. بدينا سنة دوك وحنا جيران 15 سنه. حسره خالتي الضويه. ايه كان حبيبتي بزاف. عشرة. وكش ما بدلتي طبايعك؟ وشنو؟ بدلي طبايعك شويه، هاني نسمع في الكوكوطه تزفر. إيه؟ تزفر واشني؟ L'orange à canard. لا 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 لا، l'orange لا canard، يا لوبيا يا حمص. اللي ما يلحقش ريما عنتري يموت بالقنطي. خالتي الضويه. لمين واش يا وليدي غير الخير. قولي لمدام ريما ايه ما خلصتليش في اللوبيا اللي داها ريان، قولي لها قولي لها. ايه خالتي الضويه. ايه قولي له ماناش هاربين وبعقلي ونخلص يا الجيعان arriviste va. إيه سمعي نسيت نقول لك. وشنو؟ إيه قبيل كي خرجت شفت الجاره جديدة في البالكون، شفتيهاش؟ ما تقوليليش. يا ريما بنيتي كنت تشوفيها كيفاش خرجت، كيفاش تعطيك هذيك la coiffure كيفاش ماشطه، هذاك دايرة واحد زيج كيلو ماكياج في وجهها. ينسى اخرجوا. واش مهيبله هذه؟ خليني نطيب tranquille يرحم والديك. قال لك اللي يزرب في فطورو في كبرو ولادو عليه يدورو. خلينا. واش غير الخير؟ وشنو؟ ليه واش كاين؟ ما تقولوليش بلي هي وراهي جاية هذه. هي داخله ال bâtiment تاعنا. وين عرفتي بلي هي؟ خالتي الضاويه. Dans notre quartier, les femmes belles et intelligentes يبانوا من البعيد. مش هي intelligente تاعك انت هذه ولا غاديك تحلمي تغني؟ يا عمي صوني ولي في الباب واقيلا جات لعندي. ايه حقرتني كي شافتني الصغيرة فيكم وبنت فاميليا والشابة عليكم. ما تخافيش. شوفي الا كان كاش ما درت لكم سمحوا لي على كاع واش درت لكم يا كريمة، surtout انت سمحي لي سمحي لي. و الا عندها دوزان وحده فيكم عندي ولا تلقاهم في الدار ما كاش مشكل. بحال معليش انت ثاني عندك بزاف ما شريتيش حوايج ولا profitez وغادي داوي ما تنسايليش تسقيلك من خلاص خلاص نشوفك من الفوق. يا سمعيني خلاص نسقيهم لك. اسمعي بركي من التمهبيل تاع، روحي حلي الباب. اسمعي حلي الباب ولا كش ما دارت لك ولا ضرباتك عيطي deux fois نكون عندك. انا تاني روحي برك. سليمة سليمة وانا ما مديتي لي والو. اشهد ان لا اله الا الله. روحي برك حلي الباب روحي روحي. جوزي جوزي حنونه جوزي. انا ان شاء الله يا ربي انا هي اللي راح نفري لك كامل مشاكلك. واش خصك؟ كوكولا جيت نحوس على خوك. خوك قالوا لي بلي يبزنس بالطوموبيلات وغير هو اللي يقدر يجيب لي الجاكوار. تشوفي الجاكوار؟ ايه راني نشوف. خرجت عليك حاله. شوفي خويا ما كاش ودوكا بصح كي يجي راني نقول له عنده الجاكار تخرج عليك الجاكار عنده. بصح لا حبيتي قبل برك حبيت نعرفك بجواريني. لا حبيتي جوارين سكر. جوزي جوزي هنايا البالكون. جوزي تفضلي تفضلي. هادو جواريني وهذيك خالتي الضاويه. لا ضاويه واش راكي؟ عسلامتك لاباس؟ جيت باش نشوف خوها حبات طوموبيل جاكوار. انا ايه même خالتي الضاويه تموت على الجاكار. اي نموت مدام على الجاكوار. شوفي يا مدام مرحبا بك وعلى سلامتك ونقول لك 5 وخموس عليك.